La région هذه elle mérite le calme, la sérénité و le respect. وانا اليوم الفوز هذا نقول للجمهور رانا هديناه لكم من نهار جاو لهنا وعطاونا زوج كلمات من تما وحنا كراجل واحد. اليوم التعب ما نعرفوهش، دراهم ما نعرفوهمش، القيل والقال ما نعرفوهش، ولكن عرفنا حاجه، عرفنا باللي نكملوا في واش راني نسمع واش راني نقرا. bon الى راني نقول الى كاين منها، نقول المدرب الجديد ان شاء الله يلقى فريق واجد، عقلية جديدة شابه، ولا ماشي le cas لازم نشوف ثانيك les démentis. parce que اليوم كي نشوف نوجد مقابله باش نفرح ال public ونقرا مده يومين والهضره عليا والمدرب خلاص واتصلوا الى كاين منها، كل واحد في حقه، في حق كل واحد. بصح الا ما كاش منها، انا رد الفعل يلزم يكون rapide في ال vestiaire، في la réunion، في ال terrain، في التلفزيون، في ال poste. قال كاين un démenti، mais tant que ما كانش un démenti يبقى السؤال مطروح. le joueur كي يقرا باللي c'est son dernier match، il y a جون كدا وكدا، لو كان ما جاوش les vrais joueurs professionnels ولاد فاميليا، كي تقول له حمراء يديرها بيضاء، يقول لك qu'est-ce qu'on a à foutre، هدايا بقى له 90 minutes معايا، بالك ما ريسبكتيكش. mais بصح اليوم ils ont vu باللي ال groupe كاع مع بوزيدي وما كاش منها الهضره. انا ما عنديش un quart de joueurs contre Bouzidi. Pourquoi؟ Parce que j'ai donné واحد l'ambiance et peut-être je dérange. Pourquoi؟ Parce que chaque veille de match on fait une réception بيناتنا. نهار انا نجيب الكاطو من جعيره يجيب ال jus، نهار بالبوط يجيب الكاطو، الاخر يجيب. j'ai créé une famille et يا للاسف c'est bien dommage parce que انا je ne suis contre personne. le président انا صاحبي، خدمنا دركا. si il y a dernièrement قال لك on a fait une réunion, on a crevé l'abcès. Non, mais aujourd'hui on peut pas continuer. كتسوالي قلا قلنا ومن زون نوفمبر تسوالي مدفيرين اطاس مفرجن ديال زن اكنا تحضرون تيملي تاكيني كان جيسكا تسوالي من اطاس مفرجن افي مفرجن نرزان غير تاكيني نفر اشوغوف ويا نثني سنعتافن ويا نثني فنون l'équipe la JSK يفنون يمفرج النظام فنون les équipes النظام نظم مع l'équipe نسات ربحن داينا دولي ما كنت يتصور كي يحاولش دق مكان. تمام.